عليكم السلام أحبتي، أهلا بكم في هذه الحلقة 270 من برنامجكم لحظات قرآنية. وعنوان هذه الحلقة هي قول سبحانه وتعالى: وكل نفس وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. علميا، احنا دلوقتي حاليا بنصور بعضينا وبنحتفظ بصورة. الصورة عبارة عن ان انت بتجمد زمن معين لشخص معين في وقت، وبعدين بعد كده بعد الصورة الفوتوغرافية في بقى الفيديو، في كذا في كذا. يعني اتضح لنا ان من الممكن جدا ان التصوير بطرق معينة وتسجيل الصورة وتسجيل الصوت. وفي حاليا يعني محاولات لاستعادة الأصوات اللي فاتت، لأن هم بيقولوا إن مفيش حاجة بتضيع. يعني الأصوات اللي هي من أيام آدم وحواء وقوم نوح وقوم كذا وقوم كذا، الكلمات بتاعتهم وكل الأصوات اللي بتطلع موجودة. أصحابها ماتوا لكن الأصوات موجودة. ده هيقربنا من فهم قول سبحانه وتعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. طائره يعني ما يطير عنه. يعني أنا لما أعمل إيدي كده بتطلع في أجهزة حرارية أنا ما بشوفهاش، لكن بتكون موجودة. وفي بعض الكاميرات بتصور هذا. لا، في بقى الكاميرا بتاعت ربنا سبحانه وتعالى أكتر من كده. يعني أي شيء أنا بقوله، خير أو شر، أي حركة أنا بعملها بتنتقل إلى البرزخ. البرزخ اللي هو عالم متداخل فينا، هنبقى نتعرض له بالتفصيل فيما بعد، ويتم تسجيله. إذا بالتالي أي شيء أنا بعمله بالتالي بيحفظ في كتاب أعمالي. وكل إنسان ألزمناه طائره ما يطير عنه في عنقه، يعني أنت بتبقى مسؤول عنه. وبعدين من هذا الطائر أو من هذا الكتاب يطلع كتاب تلاقيه يوم القيامة قدامك منشور، ويقال لك: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. يعني إذا بقى شوف أنت بنفسك أنت عملت إيه. إذا ربنا مش بيظلمك، ربنا سبحانه وتعالى هو بيحاسبك على أساس اللي أنت عملته. وبعدين بالتالي لما أنت بتهتدي أنت بتهتدي لنفسك، ولما بتضل أنت بتضل على نفسك. إذا كان أعمالك هداية يبقى أنت ده مصلحتك، إذا كانت أعمالك عصيان يبقى هو ده اللي أنت ضيعت نفسك. إذا بالتالي بقى الهداية مسؤولية شخصية. أنت لما بتهتدي ما بتفيدنيش بحاجة، لما بتضل ما بتضرنيش بحاجة. في الآية التانية بيقول: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. يعني مش فيك حد بياخد كتاب عمل حد تاني. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، الآية 15 من سورة الإسراء. آه في شرح هذا قرآنيا أيضا، لأن القرآن يفسر بعضه بعضا. يقول سبحانه وتعالى في الآية 11 من سورة فاطر عن الإنسان: يعني وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه جل وعلا. بعد كده بقى: وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. نقف عند وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. أول ما العيل يتولد بيكون محدد له هيعيش كام. ده القدر اللي ربنا سبحانه وتعالى قدره، ده قضاؤه، ان هو هيعيش مثلا نقول 70 سنة. ده بحب اقول الكلمة دي قوي، هيعيش 70 سنة. اذا هو بينزل معاه نقول ايه؟ نقول معاه يعني كوبين، كوب فيه العمر بتاعه، وكوب فيه المقدر له. اول ما يبتدي يتولد يبتدي العد التنازلي لوفاته، بمعنى ان هو مقدر له انه يعيش 70 سنة. من اول ما اتولد يبقى باقي على موته 70 سنة الا دقيقة.
إلا دقيقتين، إلا يوم، إلا سنتين، إلا كذا إلا كذا إلا كذا، لغاية لما يوصل في نهاية الأمر ويجي لأجل نهايته، يبقى لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. يعني بالتالي نضرب مثل صغير. ديت الإنسان بيولد والنفس بتاعته بيكون مقدر ليها العمر بتاعها هنا مثلا، ده العمر ده اللي هو هيعيش فيه، وده كتاب الأعمال. أول ما يتولد دقيقة الولادة اللي بتنزل منه هنا تنزلق هنا، يعني من أول ما يصرخ يبتدي تسجيل الصراخ بتاعه. الدقيقة دي طبعا لا يمكن أن أنت ترجع دقيقة فاتت. ليه؟ لأن هي بتخش في كتاب الأعمال بتاعك، بس بتحمل إيه بقى؟ بتحمل إيه اللي أنت عملته. فبالتالي بقى شوف، أي دقيقة من هنا بتنزل هنا وبتنقص من هنا. يبقى الوقت أنت يعني العمر بتاعك هنا مثلا 70 سنة، يبتدي بقى ينزل شوية، بينزل هنا. بس لما بينزل هنا بقى بيكون شايل العمل بتاعك. يعني نقول مثلا الإنسان بيبتدي يحاسب بالبلوغ، قبل كده بيبقى طفل. يبقى مثلا من عندك 15 أو 16 سنة يبتدي الحساب بتاعه، عمل حاجة وحشة بتنحط هنا، عمل حاجة لغاية لما يجي وبينتهي العمر بتاعه، بيكون كتاب أعماله هنا بقى اتملى. يبقى اللي ده خلص واتنقل إلى هنا كتاب أعمال اتحط فيه العمر بتاعه، مسجل العمر بتاعه مع العمل بتاعه. يبقى كده توفى. دي هي الوفاة. وفاة ايه بقى هنا في اللي باقي ده؟ طبعا الجسد خلص، انتهى، وتم حفظ العمل بديلا عن الجسد. هنا اللي هنا بقى بيكون موجود وفاة ايه؟ وفاة العمل بتاعه، انقفل كتاب اعماله، ما عادش ينفع يزاد او ينقص. وسبب من الهجس بتاعه بيقول لك إذا مات ابن ادم انقطع عمله من الثلاث، لان هو وليس الانسان الا ما سعى، او السعي بتاعه وان سعيه سوف يرى. هو هنا. فاذا هنا بقى كتاب الاعمال ده العمل بتاعه وفاه، الرزق اللي ربنا رزقه له خلص، المصائب اللي ربنا كتبها عليه خلصت، الموعد الموت دي انتهينا. بياتي يوم القيامه بقى هو يحمل هذا. يبقى اذا الجسد بتاع زمان خلص، تأتي النفس وتحمل هذا مسجل فيه كل عملها، ويعني وفيت فيها العمر والعمل والمصائب والرزق. وبعدين بعد كده بيجي يوم القيامة وتكون الوفاة الأخير أو توفية العمل الأخير، اللي هو يعني يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أو ربنا سبحانه وتعالى يقول واشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب، كتاب الأعمال الجماعي، وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون، ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. يبقى إذن كتاب أعمالك ده اللي هو بيحفظ فيه ما يطير عنك من عمل، وفي بقى رزق في كذا كذا. وبتيجي يوم القيامة كل نفس تحمل كتاب أعمالها. فربنا سبحانه وتعالى بيتحدث عن الجماعة اللي هم خسروا، ويقول لك قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. يعني بتيجي كل نفس وشايلة كتاب أعمالها. لما يكون بقى كتاب أعمال عصيان، بيبقى بقى يعني خاسر في الآخرة خسارة لا مثيل لها. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، ولا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وأهلا بكم في موقع أهل القرآن وفي قناة أهل القرآن،
وموجود هنا رابط فيه مؤلفات أحمد صبحي منصور. وعليكم السلام.